حصل فلوسك بابا. يعني مثل كل مرة، بين قوسين نضحك على العالم. احسنت. حلو. شو مكيف؟ اكو شيء؟ لك هاي ابوها مقاول، قلت له ام تداوم، قطعة ما تتفوت. هاي شنو؟ ما متوقع هيك جمالك. باعي الصور وصار عندي. اي، وش راح تسوي؟ هسه صرت محبس بين ايدي. هاي هيك تجازيني لان حبيتك وثقيت بيك؟ ايش، لا تظلين تبكين مثل الجهال. انت مو قلت لي راح اخطبك؟ تريدين اخطبك؟ ايش بابا، الف وحده مثل امثالك يوميا تدخلي. كل هذا الوقت طلعت تكذب علي؟ تريدين اخطب وحده مثلك ظلت تفتر على المشاهير؟ حسبي الله ونعم الوكيل، الله لا يوفقك ان شاء الله. الصور وصار عندي. صيري حبابة، ولا اقول لك عليه سويه. يلا bye bye.